هاي يا جماعة، معاكم هالة بركات، مصممة ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. هابي كريسماس. كل شغلنا دلوقتي شغل كريسماس، سانتا كلوز وشجرة عيد الميلاد. ودلوقتي هدية جميلة كده بتتعمل في الكريسماس برضو، ممكن تعمليها بألوان مختلفة، احمر اخضر ازرق. هدايا جميلة بتتحط جنب شجرة الميلاد وبتتحط جنب سانتا كلوز. تحفة وهتعجب اطفالك جدا وممكن يعملوها بنفسهم. هتشوفي طريقتها سهلة جدا في الفيديو. وما تنسيش ان انا كمان بعمل ديكور خطوبة وبيبي شاور واعياد ميلاد وديكور رومانسي. تابعي قناتي واعملي اشتراك للقناة ولايك للفيديو. يلا نبدأ مع بعض ونشوف هنعملها ازاي.